هاي مش شعرية تسمى. مرة جنوب. السلام عليكم. عليكم السلام. طبعا والله قد شوقك، الله شوقك عندي قناة الله ما تخاف عنك يا ودي، وش بيني وبينك حتى هذا صاحبي من واحد بلاصة مسلمة تاع الشيشان مسلم. شوف راقبني في المقابلة ومن بعدك ساهل. تصور فيا؟ مانيش نصور في روحك، راك شايف ولا ما؟ شايف. ما تخافش، تخاف. هو صورنا. والله ما تخافش. شنو في المقابلة؟ انت تدخل معك سعيد في المقابلة. قلت لك انا يا شوفني راني نواسي، ما قلتلكش، قلت لك نديرك فيا ها خي وجهي يفهم. تفهم برك السواقة صح السواق. البارح انا عجبتني البارح كيفاه الناس كنت جيت للسعيد سميتي المقابلة وطلعني برك ساعد. انا والسعيد نتفاهموا صحاب راه ماناش. يقول لك انا عبد السعيد شتينا وما شتينيش. قال لي انا عاقل. هذا عاقل. اسمع، هو متزوج وعنده طفله وخدام الله يبارك وفحل وانتيك ما شاء الله. ما تخافش واحسن واحد يسوق. انا البارح قلتها لك والله، الضباب القبار شوماخر. انت اقول لك شنو هي عمية، انت تعجبني في حاجة ملي مسرع. كي تقول درك نلحقوا القطة نلحقوا، كي نقول له نلحقوا نلحقوا سريع. انت هذيك اللي تعجبني. 35 000، 35 على بالك. هو يجيب 50، قاعد 15. كان على بالك. هو يتفرج يصدق. ايه او دوكا تجي وزيد تجيب دقيقة الصفراء، تقول له اعطينا قرعه، ما يروح يجيب لها قرعه صعيده، journée ناقص 5000. كيما يجي عبالك شو يصرى؟ ينقصوا له 28، يعطوا له 12000، كي تجي ناقص 5000. لا لا، ما تجيش غير. قلت له المدير البارح، قلت له الشيخ واش عنده؟ قال لي 14 جويلية. قلت له 14 جويلية؟ قلت له الشيخ راه المطعم نهار الخميس يا، وقال لي واش دخلني من المطعم؟ اليوم قال لهم خلاص. اليوم ما داروش. ايه. كاين restaurant ما كاين. انتم ال restaurant ما داروش. احنا اليوم الاخر، اليوم تقدينا. لا، وهذا شوف، هذا ما يجي يتقدم ما والو، هذا ماهوش تاع resto تايه. يا نونو، هذا من اللي خلقت في حياتي، كي يلحق سليم لل restaurant ونقاري بكار تاع ال restaurant، هو اللي يقول لهم وراه شيفور يجي حوس عليا، انا ندخل شنو ندير la chaîne يا انا ما ناكلش السلاطه هذه المقاوته. سعيد والله، شوف البيصه. يا كل واحد كيف هو موالف هكذاك، انا ما قدرتش. او يدير لك تستاهل في جويلية. ايه، انا ما قدرتش يا الحبيب، ما ناويهاش هذه الماكله، لا استطيع انا لا تتكلم الماكلة وناكل مع خاوتي ونروح، بصح انا ما قدرتش. اول مرة حبيت. وانا يو عندي كروسه نجيبو يا رجل. يا ودي، انا تخلع علي حتى حاجة ما دام مع سليم. السلام عليكم. وعليكم السلام. أنا من الجزائر. مرحبا مرحبا. فلسطيني والله. انا مصري. يا بيا. الجزائر ولا فلسطيني؟ نهار الاخر لو نهار الحد انت فاني تركب، لو انت تركب 10000 تجي 5 5000 وزيد، لا استنى، مازالت 10 بركة و2000 و2000. يخدموا الحضاري، الحضاري كيف خمس كيران حضاري. صافي 10000. عندهم زوج. مرحبا مرحبا، هل انت عراقي، سوري، فلسطيني؟ مصري. يا حبيبي يا حبيبي، تحيا مصر ام الدنيا، وهذه متابعه من ام الدنيا. من مصر، اي مكان؟ اسكندريه؟ وياه. اصبر اصبر اصبر، المصري ولا عارف ايه طلعوا. كبيرة الأجواء في الجزائر.